أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد كأفضل ما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وجميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وجميع عباد الله الصالحين. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. اللهم عفوك عفوك عفوك. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعز الفارغ يا محمود بحق محمد يا أعلى بحق علي يا قدر الصنعات بحق الفاعل بحق والمقصود بحق حسن يا قبيل الإحسان بحق السلام على المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. तमाम मोमिन से गुजारिश है कि जनाजा उठा के और दूसरे अदा को साथ साथ ले जाएं ताकि हम जुलूस का भी अपना उर्द पूरा कर लें और जनाजे को भी साथ ले जाएं। तो कलमा शहादत अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वअशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह।